ولك اتركي اتركي اتركي. بدك تشطفيها شرنة لا بقيها شلابة، لك من وين لوين يا قفة بلا اذنين؟ دفعون حق هالخوف والجوع والتعتير اللي دوقونا اياه وما بنستاهله. والله صياح، والله قلبي معنا مرتاح، امشي نرجع على الجبل، امشي امشي. شلون نرجع؟ دقينا. اهلين وسهلين مور. حمدان، انا صياح، ما عرفتني؟ صياح؟ صياح مين؟ انا صياح، صياح المسدي ابن عمتك. صياح المسدي ابن عمتي بطل الجبل؟ لك يا اهلين وسهلين، يا اهلين وسهلين، لك اهلين بابن عمتي، اهلين ببطل الجبل، اهلين. تفضلوا تفضلوا، اهلين عمو، تفضلوا. 100 اهلين وسهلين. اهلين صياح. اهلين صياح، اهلين ابن عمتي، اهلين. يسلموا هالايدين. تفضل. ايديك سيدي. سيدي بعد اذنك بدي اروح لعند خالدية خانم. مع السلامة. ولي على عيونها يا خالدية خانم، ولي على عيونها على هالعين الجقرة. حلوة؟ شو بعرفني؟ يخرب بيتها من حالها مثل الصبيان. لا وشو؟ سبسلت لك شعرها هيك قدام الحاج حمدان وقعدت تغسل وشها وذنودها، ولا كأنها بنت ولا كأنه اللي قدامها رجال. شو بيطلع عمرها؟ شو بعرفني؟ ليش فكرك أنا حسنت بحلق فيها؟ الله وكيلك من أول تطليعة قفزت من قلبي، كرهتها من جوات قلبي، تحسيها هيك ما بعرف ثقيلة على القلب. لا لازم اتعرف عليها، ما دام مثل ما عم تقولي قرايبة أخي. رح تتعرفي عليها خالدية خانم، رح تتعرفي، لأنه الهيئة قاعدين فاتوا وقعدوا مثل اللزقة. لقوم لك نجهز الغداء، اكيد بدهم يتغدوا مشان تدولق ست الحسن والجمال. رح اجي معك واتعرف عليها. ايه تعي تعي مشان تشوفي لبسها، اعوذ بالله مثل الرجال، لابسه شروال وميتان، لا وحاطه على راسها سلك ومبينه كل وشها. كتر خير الله اللي حاطه كمان على راسها. لا تكرهيني فيها قبل ما اشوفها. من دون ما تحلفي محلوفة عليكي يا ستي، أول ما حتشوفيها رح تكرهيها، هي رح تكرهك بحالها. الهيئة بدها ينيمهم هون كمان. منيح اللي وصلتوا، عجلونا بالغداء. رح يناموا عندها؟ كم يوم لبين ما الله يفرجها. لك هذا صياح، صياح المسدي بطل الغوطة والجبل، لك هذا بطل الثورة. تفضلي. دوقي لي هاليبرة، هذا من تحت ايدين سعدية، ما رح تنسيه. كلي كلي، الأكل على قد المحبة. الله يخليكي خليني اشطف عنك. ماشي هي، بس ليكي ها نظفي الأرض منيح. حاضر. بدك تشطفي يا شرنة؟ لا بقي يا شلابة، لك من وين لوين يا قفة بلا أذنين؟ أهلين حاج حمدان، أهلين وسهلين.